السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا نافيغيشن مينيو ستايلين، كيفاش كنستيليو واحد الموني د نافيغاسيون. نبدا على بركة الله، وكنتمنى انكم تحلوا معايا خلكم مزيان في هذا الدرس، وهاد الامثله اللي كندير طبقوهم وعاودوا طبقوهم، وحاولوا نتوما تشونجيو لي كولور، تشونجيو لي بروبرتي، تصاوبوا شي حاجه ديالكم. نبدا على بركة الله. نسبريميو هادشي ديال الدرس اللي فات، نسبريميو ثاني هادشي، نديرو سيف، وحتى ستايل نديرو ليه سيف. هاد الفيديو ان شاء الله غادي يكون شويه طويل، المهم نقدر نقسمو على جوج، ولا زربنا فيه شويه يقدر يكون فيديو ما عرفتش واحد الساعه مازال معرفش. المهم نحاولوا نديرو في هاد البدايه واحد القائمه اللي هي جانبيه. بيان سور غنحتاجو واحد اليو ال، نعطيوها كلاس ديال سايد مانيو، سايد منيو بحال هكذا. وبيان سور النورمال ليست كيكون وسط منها ليست ايتمز. ليست ايتمز كنديرو وسط منهم دي اي ولا انكرز. نديرو مثلا عندنا 4، نعطيو هذه هوم، ونجيو نكوبي هاد لا لين كتفوق. علاش كنديرو هنا؟ لان هادو بلوك اليمنتس، اليو ال بلوك اليمنت والال اي بلوك اليمنت. نديرو سيف. اسمحوا لي ما بدلتش هادو، مثلا ندير هنا about، هنا contact، هنا مثلا privacy يخدم الموقع ديالنا. نزيد ندير actualize. كما كتلاحظوا هما بانوا ليا ب4 بين. دونك كيفاش دابا كنديرو حتى نستيليو؟ يعني اهم خدمه كتجي في ستايل. غادي نجيو لديك الكلاس ديال سايد منيو، بيان سور ماشي اسباس، درنا تيري ياك تاكدوا؟ وي درنا تيري. هاد السايد منيو شنو بغينا؟ حنا عندنا الاوردر ليست، اول حاجه بعدا فيها هاد النقيطات هادو لي بوين هادو اللي قبل، بغيت انا ما يكونوش. تنجيو كنقول ليه ستايل، سمحوا لي ستايل ليست خلطه ليست ستايل تايب، اولا غير ليست ستايل نون. انا هما فيه بزاف، المهم حنا كنختصروها في ليست ستايل نورمالمون تايب. كنجي كندير اكتواليزي. كما ديك باك جراوند كالر، باك جراوند ايميج، كنختصروها في باك جراوند. داكشي اللي كنديرو حتى هنايا. نعطيوها واحد البوردر ديال 1 بيكسلز سوليد، مثلا هاد الكولور هذا. نسيغ حفتو معايا هاد الكولور هو الكري شويه مفتوح. عندي مثلا البوردر ريديوس واحد من 5 بيكسلز، غير باش تكون من الجناب كما كتلاحظوا هكذا بستيليه شويه دايره، ما تجيش مقمقمه. سميتو نعطيوها واحد الويت، بما اننا بغينا تكون قائمه جانبيه بيان سور تكون عموديه ماشي افقيه. نعطيوها 300 بيكسلز، و واحد البادين ديال 20 بيكسلز. بيان سور بادين ما غاديش ياثر لي على الحجم ديال سميتو، لانني خدام بهاد البوكس سايزين كما كتلاحظوا. هاهي هاد القائمه. دابا هادشي اللي غادي ندير للسايد مانيو حول اليو اي. كان بامكاني ما نعطيهش هاد الكلاس، ولكن يعني وريتكم الطريقه باش كنخدموا بطريقه احترافيه. ممكن ندير غير يو اي تستهدفها ديريكت، ولكن الطريقه الاحترافيه هي هادي. من ديك الساعات نتوما كيرجع لكم. الا جيت هنا ودرت غير يو ال ودرت سيف، ونجي ندير اكتواليزي، نلاحظ يبقى عندي نفس الزوار، ما تبدلت عندي حتى شي حاجه. لكن من الافضل نخليها ساعات نتوما الطريقه اللي ارتاحيتي فيها خدم بها. دابا بغينا نستهدفوا هادوك ال اي اللي وسط من هاد السايز مني، وسط هاد الكلاس هذا. يعني
هادو هما غير ال اي، مكنهضرش مع الاي اي بوحدها، يعني كنستهدف دابا غير ال اي ليست ايتمز. ليست ايتمز قلنا بار ديفو تيكون عندي الفونت سايز 16، بغيت نكبرو شويه، نقولو سيدي فونت سايز ديال يكون 18 بيكسلز. مزيان ناكتياليزي كبر شويه. سميتو نعطي واحد اللاين هايت شوف 2.4 اكتواليزي. يعني هادشي غادي يبان لينا حتى نستهدفو الاي، المهم ما تخلعوش نقولو راه. وعندي البوردر باتم بغيتو يكون اسيدي 1 بيكسل دوتد، ونخليه في نفس الكول ندير اكتواليزي صافي. سي بيان يعني سمحوا لي السايد تنقول انا علاش ما كيبانوش عندي لي زيفي كما كتلاحظوا. هما هاديك الكتابه كبرات شويه، هنا اوباوت كتبت لها اوت، وهما دوك الخطيطات النقيطات علاش غير بحال كنفرق بيناتهم. هنايا نرجعو نصلحو هاد اباوت نديرو سيف. داكور دابا نستهدف الاي اللي وسط من ال اي اي. هاد ال اي اي بغيت نعطيهم واحد الكالر ديالهم اللي هو داك الكري مغلوق بيان سور اللي فتو كتشوفوه من عندي. وبما انهم مسطرين بغيت نحيد لهم دوك السطور تكست ديكوريشن ما نخليهمش اندرلاين نعطيهم نون كما كتلاحظوا. هادشي اللي كاين تقريبا ما درت حتى شي حاجه. دابا دوت سايد مينيو الاي اي هوفر فاش كنجيب عليها الماوس بغيت اسيدي غير الكالر يوري ليا كورال، يعني واحد اللون بحال القرونه مفتوح كما كتلاحظ. المهم هذه هي النافيغيشن مينيو ديالي كما كتلاحظوا. هنايا ممكن نجيو نديرو واحد الباك جراوند كالر، نقدروا نديروها مثلا في ما عرفتش الا هو مثلا صبرا غير تنوريكم يعني ماشي بالضروره غير باش تولي لي مثلا القائمه كلها صفر كما كتلاحظ. وممكن نشونجي حتى الباك جراوند كالر ديال هذه باش نجيب الهوفر، اولا نقول لها مثلا تكست ديكوريشن يرجع اندرلاين، يعني فاش سيف باش نعاود نجيب الهوفر يرجعش. لاحظوا كيبان لي بانه عليا. نشوفوا سميتو سيميو باش بلا ما نطول عليكم نخلي حتى لا فيديو جاي ان شاء الله، ونشوفوا كيفاش كنخدموا نافيغيشن مينيو ناف بار. النافيغيشن بار اللي كتكون الفوق دابا شفنا قائمه جانبيه، دابا نشوفوا قائمه رئيسيه. نشوفكم في لا فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.